والله فتح بدون. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما بتأذونا ولا بنأذيك. وين الباب؟ ايوه. اي كل شوي بتكثر العيون، ايش في بال map هذا؟ لا افتح الباب زي هيك. Holy shit، holy shit. だから無駄だっつったんだ。結局こうなんの目に見えてただろうが、あんたらがいくら頑張ったって俺らは生き残れない。 السلام عليكم، كيف الحال يا حلوين؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. فيديو جديد، واليوم يا اخوان نلعب map رعب اسمه Doors اللي هو الابواب. فحكوا عنه map مرتب وشوية رعب فيه، فانا رح نجرب ال map هسه. بالنسبة للجرافيك باينته اشي فخم بصراحة. في مصاعد وراه راح نركب ب 0.2 اللي هو 2.2 هذا، ندخل مع صاحبنا عمار. Okay يا حلوين، خلونا نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. شوفوا قناتي على اليوتيوب، like يا حلوين، وخلونا نشوف ال Doors ال Doors. Okay man، تعال خلينا نشوف نفوت من المصعد زي هيك كمان عمار. Okay الله يستر شو راح يصير فينا جوا، الله يستر شو راح يصير فينا جوا. دقيقة، ايش مش سامع صوت انا؟ ال volume، خليني ال volume على الاخر هيك. خلينا ايش؟ يا عم انا بخافش من غير من اللي خلقني على قولة افلا. الله يستر، كل ما بس احكيها افلا يا اخوان ترى بتصير معه مصايب. بس خلص احنا يعني بنسلم. نشوف شو راح يصير. بنبطح. فيش sprint، ما في sprint، ما في. الباب الاول من اولها مسكر. Okay من هون، مفتاح. Okay hey man, I'm coming. حس حالي ماسك M 40 او M 4. مين M 40؟ انسوا الموضوع. هاي خزاين شفتهم بتخبوا فيهم زي هيك، وبرجع بطلع. طب okay بطلع، هاي خلص تمام. Okay نروح على الباب الثاني. Let's go bro. فتح الباب الثاني، فتحنا الباب، خزاين ما في اي اشي. عمار اختفى. هاي عمار ايش كاتب؟ لو النور طفى وولع اتخبى. Okay man، okay وكتها. طيب الباب الرابع اتوقع بتكون سهلة بالاول يعني كالعادة. لا مش سهل الشكل. خلص سهلة. اضو اضو الاضواء يا اخوان، احنا مش شايفين اساسا يعني. طيب الباب السادس وين؟ فوق. Okay فوق. تعال عمار تعال. كمان man. صوت مطر على الفاضي يعني، عبارة عن شتاء برا. احلى اجواء يا اخوان، اجواء الشتاء اقسم بالله. ما في شي. خزاين باب 8. Okay طب سهل اللعبة والله، بدهاش شي، بس افتح الباب وروح. طيب الباب الثامن، الباب التاسع، هي العاشر. يا زلمة ايش اللعبة هاي؟ بس والله الجرافيك تعبانين عليه. ايش كاتب هو؟ خبى. إيه، دقيقة دقيقة، اصبر اصبر اصبر. يا الله اخر اشي، اخر اشي لحقت. ما انتبهت. I'm working in successfully survive rush. Okay. عمار is dead. يا حرام مات وهو قاعد منقذ فيني. I will take your revenge bro. اي كشاف، شكرا عمار. اريجاتو. لو بعرف قتلتك من زمان يا صاحبي. طب شو اسوي فيك يا عمار؟ بقدر احملك؟ شوف احملك، بدي احملك، مش بقدرش احملك صح؟ Okay اشوفك بالباب. سلام يا صاحبي، الدنيا هيك يا صاحبي، الدنيا بتحتاج تضحيات وانت للاسف ضحيت عشان يعيش ال leader. هذا باب ايه رقم؟ هذا 11. خلص عمار ضحى عشان يا اخوان، فانا مشان هيك لازم ايش؟ اكون قد التضحية هاي على الاقل. خلاص طفي الكشاف. هي الكشاف بيخلص ولا كيف؟ مش عارف صراحة. 13. Okay okay okay، انا بلشت اتلمس شوي شوي مش عارف ليش. لا لا لا، في ايش؟ ايش الصوت؟ دقيقة، خبط خبط. يا مين بدق الباش هذا؟ لمست اهلي يا زلمة، والله اني التمست. اخوان مش عارف شو اسوي انا هسه. شو؟ ايه في في شيء بس بس. اي لا استغفر الله العظيم، ايش هذا؟ عنكبوت ولا ايش؟ طب دقيقة انا مش انا بال safe side هسه، معقول يجيني؟ طيب مش عارف اركض ولا ما اركضش، خايف اني اطلع من الباب. دقيقة في مفتاح، باب 15 في له مفتاح. فيش مفتاح معي. Okay وين نلاقي مفتاح؟ بدنا مفتاح يا اخوان. السلام عليكم، في مفتاح غلبك ايش هذا؟ جيب اي شيء. اي مفتاح والله جبته. Okay okay I'm coming. Door 15. افتح شوف. يا حبيبي مش فاضيين لك احنا، افتح. Okay طيب ايش في هون؟ ما في اشي. 16. والله حاسس انه راح يصير اشي مش كويس، مش عارف ليش. 17. Okay حد هسه safe side، ما في اي مشاكل. 18. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay 19. انا اللعبة خبط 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 بسرعة. لحقت حالي، لحقت حالي يا اخوان، لحقت حالي. شكرا فتحت 19. okay. اي shit، كشاف عمار. شوف قدامي بس شو فيه. okay طفي الكشاف خلاص. 21، let's go. 21، فتحنا الباب. 21، 22، it's opened. 23. okay man، okay باب كلها وراي مفتوحة. اصبر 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 اصبر، والله في صوت. اي وين في خزاين هون؟ انا مش عارف وين رحت بصراحة، لقيت باب فتت جواته بعرف شو فيه. هاي shit، ايش في هون؟ هاي shit، معقول طب هسه معقول يجيني هون؟ ايش طفى شحن هذا؟ ان شاء الله بده شحن يا حبيبي. ايش هذا؟ يلا كبس اي اشي، روح عادي. طيب في مجال افهم انا وين؟ انا مش شايف يا اخوان، انا حاليا قاعد بعتمة ومش شايف اشي. بسم الله الرحمن الرحيم. هي يلا ما نطش بوجهي. هذا الباب اللي دخلت انا منه. طيب اطلع فوق يعني بلاقي اشي مفتوح ولا شو الوضع؟ هيو okay فتح الباب. ايش ايش؟ لا ما في شيء، ما في شيء يا جماعة، شاي تهيؤات مش اكثر. والله الواحد ضاع اقسم بالله. 30، مين 30؟ 26، 27. افتح، open please man. خبط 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 خبط. لما يرمش الضوء هاي زي هيك معناته هيو جاي. عرفتوا كيف؟ يلا يا عم، يلا يا زلمة، روح يا زلمة، ناقصنا مناوب نحن. 28، 28 وين 29؟ دقيقة شوي. في لغة ايش هذول؟ اخذهم يعني؟ اكبس على ال E. وين اروح فيها ان شاء الله؟ هاي وين اروح فيها؟ ايوه ما حكيتش وين هذيك الكلمة. والله سهلة هاي، شو بدهاش شيء. واحد منوب، ما في داعي حتى اشغل كونان. بس دقيقة الاقي المكان تبعها. هاي هون هيك. okay هاي بدها اياها ايش؟ لا مش هون، هاي مكان هاي وهاي مكان هاي. Give me that thing. okay تعال. بداية هون. افتح الباب يا معلم، افتح افتح يا صاحبي. هاي هيك انت قلت افتح انا. okay 30. ايش البرق هذا؟ Holy shit، holy shit. مش فاهم انا كم باب هم باللعبة؟ كم باب تقريبا يعني؟ ما بعرفش بصراحة. صاحبنا عمار، شوف شوف شو وضع عمار. بس دقيقة قاعد يكتب شيء، والله ما انا قادر افتح المسجات يا عمار. مش مشكلة صاحبي، خبى على السريع، خبى على السريع هيك. ما في حد يجي ولا كيف؟ وينه؟ يا عم طولت والله انت. خلينا نطلع، خلينا نطلع. بسم الله. ايش هذا؟ شو العين هاي؟ كشاف يا عمار، عمار الكشاف. انا مش شايف اشي، انا مش شايف اشي. والله فتح بدون. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما بتأذون ولا بنأذيك. وين الباب؟ ايوه. اي كل شوي بتكثر العيون. ايش في بال map هذا؟ لا انا عارفك عارس. يخرب بيتك، الله لا يوفقك. شو الصرخة طلعت هاي مني مش عارف. طب انا كنت ماشي دغري ولا قدام ولا وين؟ الله لا يوفقه، شوف شو سوى بدمي. ايش هذا الباب؟ افتح ابوس ايدك، افتح يا اخوان. طيب لا حول ولا قوة الا بالله. And we start again. رجعنا. يلا جيب جيب مفتاح، جيب عمار. هاتوا يا صاحبي هاتوا. روح. دقيقة ايش اللي بيصير؟ هذا الحكي ما كان موجود. خزاين كلها هيك ما كانت موجودة. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش في ايش في ايش في؟ اصبر اصبر يا اخوي، يا اخوي اصبر. ايش ماله هذا؟ ايش في؟ ما كان باب 6 زي هيك. You're dead to the eye. كيف انا مت من العيون؟ حط القفل يا اخوي. والله تغيرت حتى الباب الاول، الباب الاول مبينته مش طبيعي الوضع راح يكون جوا. لازم ننتبه على الخطوات معناته وين بنمشي وين بنروح. شوف بالله افتح الباب الثاني على هذا. شوي شوي عمال لا تستعجل، او روح انت خليك الضحية. خلاص فتح الباب مش مشكلة. فتح الرابع، تعال. ايه خذ cover. ايوه روح. Go go go. Hello. تمام. باب رقم 5 خلصنا منه. باب 6 انا متشائم منه بصراحة، بعد اللي صار فينا بال eyes انا متشائم من باب 6. اي shit، بدنا ننزل نفتح المقبض هذا تحت الكهرباء. انت وين وين؟ او موجود هون. ما في باب ثاني زي اللي قبليها، ما في باب ثاني، ما في باب ثاني. دقيقة يا عمار خلينا نشوف والله جوا هون. ايوه I found it. It's clear sir. Clear. Okay. okay okay، ايش هذا الباب؟ طيب اذا فتنا لهون ايش بنلاقي؟ مفتاح. سبحان الله سبحان الله، ضربة من غير رامة هي اجت ولا بعرف عنها اشي. اي مفتاح رقم 7. okay افتح الباب من بعدك يا معلم، after you bro. راح اخلي عمار دائما قدامي انا، والله اني نذل بس عادي. easy boy، كمان كمان. ايش شو اسمه؟ okay man، okay let's go. okay تمام، اطلع من 10. ايوه ما دام في خزاين هون في عين قدام، رح افتح الباب زي هيك. holy shit holy shit. اوه اخر لحظة، لما عمار تخبى قدامي كان انا ضايع. yo man trust me we will win. okay نفتح باب 13، open it. 14. اتوقع انه هيك safe zone، انه ما في اشي بيجي. حكيت safe zone انا، بس سمعت صوت مش كويس، ما ببشر على اي safe. okay okay حلوين. تحت اتوقع في كمان مقبض عشان، ايوه هذا هو. وحش عمار كفو. let's go back. وين رايح انا؟ استغفر الله العظيم، هذول يا اخي ببسبسوا بيطلعوا بوجهي هيك فجأة. يا الله والله. ايش الباب المكسر هذا؟ بيفتح؟ ايش فيه؟ ايش فيه؟ ايش فيه ده؟ وين وين؟ ايش ليش؟ ليش ان شاء الله؟ ليش يا حبيبي؟ ليش؟ مش فاهم، مش قاعد بموت انا. okay ابطال، كل سنة مقطع، ان استمتعتوا فيه وعجبكم المقطع، عجبكم السلسلة عشان ننزل جزء ثاني عنها، وتدعموني بال like واشتراك قناة على اليوتيوب يا ابطال. comment حلو زي عيونكم، واشوفكم بالفيديوهات الجاي. السلام عليكم. Didn't even get to cross.